السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ محمد فاروق علي، مدرس اللغة الفرنسية. إن شاء الله النهاردة هنشوف إزاي نحل موضوعات اللي هي موضوعات التعبير. طبعا هنا حابب أنا طريقة التواصل لو حب حد يتواصل معي إن شاء الله. عندي هنا رقم الواتس أب رقم الواتساب، وعندي صفحة على الفيس نعمل بحث في الفيس باسم محمد فاروق، أو على قناة اليوتيوب. ده شكل القناة. طبعا هنا قبل ما نبدأ ازاي نحل الموضوعات، عندي شوية بعض النصايح كده، الملاحظات. هنبدأ موضوعات الوحدة التانية. ايه الملاحظات اللي عندي أنا هنا؟ أول حاجة، لما أكتب جملة بكتبها جملة قصيرة جدا بقدر الإمكان، يعني عبارة عن فاعل وفعل ومفعول بس كده. يعني ما أطولش في الجملة، لازم تكون مختصرة عشان ما أغلطش. الملحوظة التانية عندي، لازم أستخدم القواعد اللي أنا فهمتها من خلال المنهج اللي أنا أخدته. يعني هنا مثلا لأن بيحسبنا على القواعد طبعا هنا. نركز كويس خاص في كتابة الجملة، في تصريف الأفعال، في تصريف الأزمنة، في الأدوات. كل الكلام ده مطلوب مني أراعيه عشان أخد الدرجة كاملة. الملحوظة التالتة أو النصيحة التالتة، طبعا في التصحيح هنا بيتم التصحيح على 5 جمل صحيحة. لذلك عشان كده المفروض بكتب 6 7 جمل أكتر من المطلوبين ال5. عشان أبين إني خلصت الجملة بحط نقطة في نهاية الجملة، كده بقت تتحسب لي جملة كاملة. بعد كده رقم 4، ما بستخدمش حرف العطف A. ليه؟ لأن هنا كل ما بكتر في الكلام بعرض نفسي للخطأ. يعني مثلا لو قال لي مثلا أوصف الفصل، أو إيه المحتويات بتاعة الفصل، بقول إيه؟ يوجد في الفصل سبورة. ما اكتبش سبورة وترابيزات وكراسي وتلاميذ والكلام ده، لأن كل ما أكتر في الكلام طبعا ممكن أغلط في أداة، أغلط في بكتب الأداة مفرد والاسم جمع، فهنا بيتحسب خطأ. فبحاول أكتب حاجة واحدة بس في الفصل، مثلا في الفصل يوجد سبورة. نشوف بعد كده تصحيح. طبعا هنا عشان أخد الدرجة كاملة ليا في حدود 3 أخطاء بس. يعني لو 4 بنقص نص، 5 درجة، وهكذا. يعني في حدود 3 أخطاء عشان أخد الدرجة كاملة. وعشان أكتب الموضوع بسهولة جدا، ممكن أكرر الجملة. يعني أكرر الجملة بس بغير بعض الكلمات. يعني لو في موضوع رياضات مثلا، أنا أمارس الرياضة في النادي، ممكن أكرر نفس الجملة. أنا أمارس الرياضة مع أصدقائي. يبقى غيرت هنا في النادي، غيرت مع صديقي. أنا بمارس الرياضة مثلا في نهاية الأسبوع، أنا غيرت الكلمة دي. فهنا بكرر الجملة عادي عشان أسهل على نفسي الموضوع. آخر حاجة هنا، أنا إزاي بحفظ الكلمات أو بحفظ الموضوع. طبعا عندي طلبة مختلفة في القدرات، ففي طالب هنا حيشوف الجمل ممكن يحفظها باللغة الفرنسية زي ما هي مكتوبة، وممكن طالب تاني ممكن يفهم الموضوع وبعد كده بيحول الجمل أو الأفكار بتاعته إلى جمل باللغة الفرنسية. هنبدأ النهاردة موضوعات الوحدة التانية اللي هي موضوعات التسوق والمأكولات والمشروبات وإعداد الأطباق والوجبات. طيب هنشوف موضوع وإيه الأفكار اللي هي ممكن أكتبها. أول حاجة هاخد موضوع عن الوجبات، يعني الوجبات اللي أنا بتناولها في اليوم وباكل إيه فيها وهكذا. طيب ممكن أول فكرة أكتبها، ممكن أكتب الجملة دي.
Je prends 3 repas par jour. Je prends 3 repas par jour. بمعنى أتناول 3 وجبات في اليوم. يبقى هنا الفكرة الأولى إن هتكلم عن عدد الوجبات اللي هي بتناولها في اليوم. طيب، إيه الجملة التانية ممكن أو الفكرة التانية؟ Au petit déjeuner, je prends du fromage. هتكلم عن الحاجات اللي أنا بتناولها في الوجبات. يعني أو بتي ديجيني طبعا في الفطار. جي برون أتناول الجبنة. طبعا هنا عشانك أكتب كويس أو بتي ديجيني يبقى معناها في وجبة الفطار. جي برون طبعا اللي هي أتناول، وأخلي بالي من تصريف الفعل كويس. دو طبعا ما اكتبش ليه. هنا خدنا في القواعد أو شرحنا في القواعد إني هنا جي برون دو بستخدم أدوات التجزئة مع فعل بروندر. يبقى هنا في حاجة اسمها قواعد. جي برون دو فورماج. نشوف الفكرة التالتة. Au déjeuner, je prends du poisson. أو ديجيني في الغداء. جي برون برضو أنا بتناول دو بواسون. Au dîner, je prends de la confiture. طبعا الفكرة الرابعة بتكلم عن وجبة العشاء أنا بتناول فيها إيه. طبعا هنا يبقى نرتب الأفكار تاني. أول فكرة إني بتكلم عن عدد الوجبات. الفكرة التانية والتالتة والرابعة عبارة عن بحدد الحاجات اللي بتناولها في كل وجبة. وبتجيني طبعا وتجيني ودوني دي بداية الجمل. بعد كده جيبرون دي ثابتة ما بتتغيرش. بحفظ أنا الأكل دي فورماج دي بواسون دي لا كونفتير. الحاجات اللي أنا باكلها طبعا بحدد حاجة واحدة بس، مش عايز أكتر من حاجة واحدة في الجملة عشان ما أغلطش. طبعا براعي القواعد برضو. مع فعل بروندر بستخدم أدوات التجزئة. طبعا الجبنة مذكر والسمك مذكر دو، إنما المربى بتاخد دي لا عشان هي مؤنث. نروح للفكرة الخامسة. J'aime le dîner. جيم لو ديني. جملة بسيطة خالص. جيم لو ديني ايه الوجبة اللي أنا بفضلها في ال3 وجبات؟ أنا بفضل وجبة العشاء، فبكتب أنا بحب العشاء. J'aime prendre le dîner chez moi. هنا الفكرة الخامسة أنا بحب أتناول العشاء فين، فبكتب هنا شي موا يعني عندي في البيت. يبقى اتكلمت إني حددت الوجبة اللي أنا بحبها أو بفضلها اللي هو العشاء. الفكرة اللي وراها بحب أتناول العشاء فين؟ طبعا شي موا. نروح للفكرة السابعة. J'aime prendre le dîner à 9 heures. جيم بروندر لو ديني آنفير. كررت نفس الجملة اللي هي بحب أتناول العشاء. بدل ما أنا كتبت في الفكرة الستة عندي المكان، بكتب الساعة كام أو الميعاد بتاع الوجبة المفضلة. نروح للفكرة اللي بعد كده. J'aime prendre le dîner en famille. جيم بروندر لو ديني اون فامي. هنا نفس الجملة كررتها مع تغيير طبعا. هنا اون فامي اون فامي بمعنى مع العائلة. نروح للفكرة اللي بعد كده. Mon plat préféré est le poisson. مون بلا بريفيري طبعا بمعنى الطبق المفضل. الطبق المفضل اللي أنا بحبه أو بفضل تناوله اللي هو مثلا يكون السمك. أو ممكن أخليها جيم لو بواسون أو جي بريفير لو بواسون. طبق المفضل يكون السمك، أو أنا أحب السمك، أنا أفضل السمك، أيا كان بأي طريقة تبقى سهلة. آخر فكرة هنا في الموضوع ده. J'aime les boissons comme le thé. جيم لي بواسون كوم لو تي. مثلا أنا بحب المشروبات زي الشاي. يبقى هنا الموضوع ده عن الوجبات. يبقى نرتب الأفكار تاني. بحدد عدد الوجبات في اليوم. طبعا بعد كده بحدد في كل وجبة أنا بتناول إيه بالظبط. كده يبقى 4 جمل.
بعبر عن حبي أو تفضيلي الوجبة المفضلة اللي هي العشاء. بعد كده بحب أتناول العشاء. طبعا فين والساعة كام ومع مين، دول 3 جمل، بس بغير كلمة بسيطة بدل المكان بالساعة مع مين. بعد كده بحدد الطبق المفضل، وبعد كده بعبر عن حبي للمشروبات زي الشاي. ده معانا كده أول موضوع. الموضوع التاني اللي هو التسوق. لو أنا حبيت أشتري حاجة أو بروح السوبر ماركت أتسوق، إيه الأفكار اللي هي ممكن أكتبها؟ J'aime faire des courses au marché. جيم فير دي كورس ومارشي، بمعنى أنا بحب التسوق في السوق أو سوبر مارشي. J'aime faire des courses le week-end. كررت نفس الجملة عشان ما صعبش على نفس الموضوع. جيم فير دي كورس الويكند، يبقى هنا بحب التسوق، بعبر عن حبي للتسوق. المكان في الجملة الأولى، وبعد كده إمتى الويك إند. J'aime faire les courses avec mon ami. نفس الجملة كررتها، بعبر عن حبي للتسوق مع صديق. هي نفس الجملة بس مع تغيير الكلمة الأخيرة اللي هي ومارشي المكان، ويكند نهاية الأسبوع الوقت، مع مين avec mon ami. Je vais au marché en bus. فكرة روعة. جي فيزو مارشي بيس، بروح أنا السوق إزاي؟ وسيلة المواصلات. Au supermarché, il y a beaucoup de rayons. طبعا هنا في السوبر ماركت في أقسام كتيرة، فأنا بكتب الجملة دي. في السوبر ماركت يوجد كثير من الأقسام. Au supermarché, j'achète beaucoup de fruits. ممكن هنا جملة تانية أني أنا اشتريت فاكهة كتير، وسوبر مارشي جاشيت بيكو دي فروي. كده الموضوع التاني. الموضوع التالت اللي هو أقسام السوبر ماركت. لو قال لي تحدث عن أقسام السوبر ماركت، أنا في الموضوع ده لازم أحفظ اسم الأقسام والمنتجات اللي بتتباع فيه. Au rayon pain, il y a du pain. فهنا نفس الجملة الأولى أو الفكرة الأولى، في قسم كذا بيوجد كذا. أورايون با طبعا في قسم المخبوزات، إليا دو با يوجد خبز. فهنا نفس الفكرة نفس الجملة بس مع تغيير اسم القسم والمنتج بتاع كل Au قسم. rayon boisson, il y a du soda. يبقى هنا في قسم المشروبات يوجد صودا. Au rayon fruits et légumes, il y a de la pomme. القسم التالت مثلا قسم الفاكهة والخضار، ايه الموجود في القسم ده؟ في طبعا دي لابوم اللي هو التفاح. القسم الرابع Au rayon produits laitiers, il y a du lait. في قسم منتجات الألبان، طبعا يوجد لبن. Au rayon produits de la mer, il y a du poisson. في قسم المنتجات البحر يوجد سمك. Au rayon huile, il y a du beurre. في قسم الزيوت يوجد زبدة. يبقى هنا أنا الأقسام نفس الجملة هنا وريون، اللي بيتغير هنا اسم القسم واسم المنتج. برضو هنا بنكرر على مراعاة القواعد. مع كلمة إليا اللي هي يوجد، هنا في قواعد، يعني يوجد يبقى بستخدم أدوات تجزئة إذا كان المنتج مذكر أو مؤنث أو جمع. نروح لآخر موضوع عندنا في الوحدة الثانية اللي هو موضوع إعداد الطبق ومكوناته. يعني لو قال لي هنا حد الطبق بتفضله وإزاي بتعمله وبتشتري المكونات من فين وإيه مكونات الطبق ده، فهنا ممكن أكتب موضوع بكل سهولة. أول فكرة عندي Je prépare un plat de salade. يبقى الفكرة الأولى إني أنا بجهز طبق سلطة. يبقى هنا أول فكرة إني بحدد اسم الطبق. تاني فكرة Pour faire un plat de salade, il faut des tomates et du concombre. يبقى هنا عشان أجهز الطبق ده أنا محتاج لإيه أو بيلزم إيه. لو أنا حبيت أعمل طبق سلطة طبعا محتاج لطماطم وخيار.
هنا كررت طبعا، هنا استخدمت حرف العطف و، اللي هي لأني محتاج أكتر من حاجة، لازم أحدد أكتر من حاجة، يبقى يلزم طماطم وخيار. الفكرة الثالثة، Pour faire ce plat, il faut acheter des tomates et du concombre. المفروض المكونات بتاعة الطبق ده حشتريها، فبكتب نفس الجملة. طبعا أنا بشتري الطماطم والخيار عشان أعمل طبق السلطة. Pour acheter les ingrédients, je vais au supermarché. طبعا عشان أشتري المكونات بتاع طبق السلطة لازم أروح السوبر ماركت أو السوق. الفكرة الخامسة، Pour acheter ces ingrédients, je vais au rayon fruits et légumes. هنا بحدد القسم اللي أنا بروحه عشان أشتري المكونات دي. يبقى هنا عندي سيز انجريدون اللي هي المكونات دي، بروح قسم طبعا فاكهة وخضار عشان أشتري الطماطم والخيار. فكرة ستة وبسيطة خالص. Ce plat est super. سيبلا اي سوبر، هذا الطبق يكون رائع. أو ممكن أكتب جيم سيبلا أو جيم لا سالاد، أيا كان. دي كلها جمل وأفكار بسيطة خالص. دي كل الموضوعات اللي هي متعلقة بموضوعات الوحدة التانية. وإن شاء الله في فيديو تاني هنعمل موضوعات الوحدة الأولى والتالتة. يا ريت كده أكون أفدتكم إن شاء الله، وبالتوفيق إن شاء الله كده. ويا ريت نحل الامتحانات الإلكترونية عشان نشوف فهمنا ولا لأ. طبعا تمنياتي لكم بالتوفيق إن شاء الله.